حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت، وبقي الليل والنهار، ما خاب والله من تمسك بكم، أمنا من لجأ إليكم يا ليتنا، يا ليتنا كنا معكم سادتي، فنفوز فوزا عظيما يا غريب يا مظلوم كربلاء. قل كفاها كربلاء فخرا بقاسم، لم يزال فيها بسيف الحق قاسم، قمريا شع من بين الهواشم، تغرب الشمس حياء إن أطلها، وادعى الأمة بدمع فاطمي، وانحنى يخطو بخطو حيدري، ومضى فيهم بماض حسني، وصدى إن تنكروني حيث حلا، قطع النعل ولكن لم يبالي، برجال ظهروا شبه الرجال، وغدا يصلحه وسط القتال، موقف في مقلة التاريخ ظلا، ما لقلب الأم نادى في الخيام، ولدي يا نور عيني يا عصامي، أتراها قد أحست بالحسام، فلقى الهام لكي تصبح ثكلا،
صاح يا عماه أن عجل إلي، فأتاه قائلا عز علي: أن تناديني ولا أأتي حميا، وإذا جئت فلا أسمع قولا. لحسين انحنى ظهر الزمان مذ رآه راجعا للظهر حاني، فدعت رملة يا كل الأمان: يا ولدي يا ولدي، وغدت تحثو على الهامة رملة تبكي على ولدها تقول: آي ابني آي ابني، شقول عليك آي ابني، دول ابني زماني بيك، دول ابني دول ابني زماني بيك يا سلواي، شلون انساك وانسى ايامك الحلوة، شهالبلوى مثلها ما جرت بلوى، يا ابني ولعند الموزمة تذبني، تذب البيك تسعى من الشهر شالك، ونالت من ثجيل الحمل ما نالت، أمك جابتك يمدلل وحالك، آخر ما قلت حقها وتطالبني، أطلبك باللبن من ذرتي الغذاك، أطلب سهر ليالي والمنازع ذاك، نسيت رباك يا جسام نسيت رباك، يا مدلل سقمني رباك واتعبني، أتعبني وسقمني وغير لوني، على صدري ربيت ومهدك متوني، أنا حسبت حساب وحسابي طلع دوني، على راس البيت تشيدة وتبني، تبني البيت لأمك والجعيد أمك، تصبحني وتجيب الواجب بصمك، يا ليت القبر ضمني قبل ما ضمك، وياك وياك يا ابن الموت يرغبني، يرغبني لكبر سني وشوق يزهيد، أنا حالي راح مني والقريب بعيد، يا ابني من تجي الشبان يوم العيد، صار النوح يوم العيد يطربني، تقله ولا مال ولا مال، أنا ردتك ما رد الدنيا، ولا مال ولا مال، يا ابني خابت ظنوني، ولا مال اتحضرني لو وقع حملي، ولا مال لوقت الضيج، يا ابني قطعت بي
يا لوقت الضيج يا ابني قطعي يا تبيا جاء إلى الحسين أراد أن يبرز إلى القتال. قال له الحسين ارجع يا ولدي فأنت وصيتي من أخي الحسن. رجع إلى المخيم يبكي، سمعته أمه قالت ما الذي يبكيك يا ولدي؟ قال طلبت الإذن من عمي الحسين وأرجعني. أخذته وذهبت إلى الإمام الحسين، قالت بحق أمك الزهراء هلا أذنت لك؟ أريد أن أخضب يدي بدمه، أريد أن أحتسبه قتيلا عند الله، أريد أن أراه قتيلا لكي أواسي أمك الزهراء. قال إن كان ولا بد. نادى بنات فاطمة، صاح يا بنات فاطمة يا بنات علي ودعنا القاسم. جاءنا جميعا ودعنا القاسم، لزمة تركاب اسكينة وعمت بحلقة شمتة، ومن الخيم مدهوشة طلعت تنادي أمي يا ابني يا جاسم هالوكيت حالك لعمك ضمه، لها اليوم أنا ذاخرتك مالك تخيب ظنوني. قال لها وصيك يمه وصية تسمعين لفظ جوابي، شبان لو شفتيهم بالله ذكري شبابي، محروم من شم الهوى من دون كل أصحابي، عطشان أنا يا والدة حين الشرب ذكريني. آجركم الله. ثم انحدر القاسم نحو الميدان ودموعه جارية على خديه، وهو يقاتل قتال الرجال الأبطال الشجعان. فأنكره بعضهم وصاروا يتساءلون من هذا الفتى الذي يقاتل قتال الأبطال؟ فأنشأ يقول إن تنكروني فأنا نجل الحسن، صبت النبي المجتبى والمؤتمن، هذا حسين كالأسير المرتهن بين أناس لا سقوا صوب المزن. يقول حميد بن مسلم خرج علينا القاسم ووجهه كفلقة قمر، طالع بيده السيف يضرب به قدما قدما، يضرب به قدما قدما، وعليه قميص وأزرار، وفي رجليه نعلان. فبينما هو يقاتل إذ انقطع شسع نعله، ولا أنسى إنها اليسرى، فوقف ليشدها وكأنه لا يحسب حسابا للجيش من حوله من شجاعته العظيمة. وكان عمر بن سعد بن نفيل الأزدي إلى جانبه، فقال والله لأشدن على الغلام ولأثكلن به أمه. قلت يا هذا يكفي كما به وقد احتوشوه من كل جانب ومكان. قال والله لأفعلن. فشد على الغلام فما ولى حتى ضرب الغلام بالسيف على رأسه ففلقت هامته، فخر صريعا إلى الأرض ينادي أدركني يا عمه. فجاء الحسين كالصقر المنقض على فريسته
فرق الأعداء عن مصرع ابن أخي، رحم الله من نادى وقاسما ومظلوما. وجده يفحص بيده ورجلي، نادى بني قاسم عز والله على عمك أن تدعوه فلا يجيبك، أو يجيبك فلا يعينك، أو يعينك فلا يغني عنك، بعدا لقوم قتلوك، ومن خصمهم يوم القيامة جدك وأبو. بكى ونادى يا جاسم اش بيدي، يا ريت السيف قابلك حاز وريدي، هاني لكم تخلوني وحيدي، وعلى الخيمة يا عمي القوم تفتح. حمله الإمام الحسين على صدره ورجلاه تخطان في الأرض، ذهب به إلى الخيمة مع القتلى، وضعه بين قتلى بني هاشم. ساعد الله أمه رملة لما نظرت إلى ولدها الوحيد مشقوق الهامة مخضبا بدمه، ألقت نفسها عليه منادية وولدا وقاسما، اتقل مبارك ما بين 70,000 جابوا عن الحنة بدم الراس حنوك، بدال الشمع بن الشاب سفوك، ملبس فوق راسك نبل تنثر، ربيتك يا عيني وعيني بعينك، وانت نطر العرسك واحسب سنينه، تاليها يا جاسم اسمعونينه، واشوفك داير بشخصك خيال. انا لله وانا اليه راجعون، وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين.